عينيا تبوس فيها وتقولي ما خنتنيش. تو بوسه تسمي فيها خيانه؟ حاجات كان قالهم لك اهرب اجري اللي وصل لك المعلومة اما بال indirect. ما ثم حتى سبب في الدنيا يخلي راجل يضرب المرأة. حتى الطفلة ما شافتني ضربتها قبل خاطرني خفيف بيدي. اللي يحب يبدل فيك على كيفه هو. فيك défaut واحد وهو دمر ال relation نتاعنا. اللي هو؟ انه انت ما تقبلش الخيانه. اللي يتفرج برشا في صيد الريم وهو صغير. اللي مش فاهم على شنو نحكي معناتها اللي ديما يحب يروح بيك لدار. جعت يا اخي، ما جعتش انت؟ تحب ناكلوا برا ولا طيبوا في داري؟ قرست باردة الدنيا. تحب نبقى هون ونمشي للدار؟ اسمعني، نروح ندوش وبعد نتقابلوا، باهي؟ تحب تروح تدوش في دارك ولا في داري؟ خليش كل مرة تحب تروح بيا لداركم، راه ما نحبش شكون يخمج معايا مخو راه. انا ما نحبكش تروح تدوش في دارك وفاتورة الماء تجي على ابوك ومن بعد تغشى عليك، خاف عليك انا راه. يا سامحني، ماشي في بالي تخمج في مخ. باهي، ويني داركم؟ برطمانات سكر. الطفل اللي ما يحسش بيك وتحسه ما يهموش في احساسك جملة مهما تقوله. ذكرت كلبي ميت عنده شهر. بازرة في بلاصة ما خير تو. وذكرت جدي عنده 5 سنين من اللي مات. بازرة في بلاصة ما خير. يا اخي شنو اللي نقوله لك؟ بس في بلاصة ما خير. يا اخي ما تحسش؟ انا تاكدت اللي انت ما تحسش. normal تقوم وتخليني؟ انا في بلاصة ما خير هون، اقل تنقنيك. وشنو هي الورقة اللي خليتها لي؟ انا ورقه. الورقة ويني؟ الورقة في بلاصة ما خير. انا وين؟ في بلاصة ما خير. وين في بلاصة ما خير؟ في داري. يا صياد.